كنتوا بتعرفوا انه اذا بنفتح علبة فول ناعمة ونغسلها كتير منيح وبنحطها بطنجرة وبنحط فوقها مي وعلى النار لحتى تسخن، بقدونس وكم عرق نعناع ما نقطعهم، حبة بندورة، ونعصر ليمونة حامضة. أكلة كان بابا على طول يساوي لنا إياها بأيام العطلة، وهي طريقة بابا. نحضر الصوص، بدنا ملح، كمون، الليمون اللي عصرناه، معلقتين طحينية ومعلقتين لبن. حركهم منيح. ما رح احط توم لانه جوزي بده يروح على الشغل فمو ظابطه، انتو اذا بدكم حطوا توم. بس يستوي عنا الفول بنصفيه وبنحطه بقلب الصوص، بنحطهم بصحن التقديم، وبنحط من البقدونس والنعناع اللي سويناهم، وبنحط لهم كمان بندورة، ومنغرقها بزيت الزيتون. وهيك بيكون صار معنا فول ما بنختلف إذا كان حلبي أو شامي، بس أكيد إنه سوري. أكيد بتتاكل بالخبز السوري. لا تنسوا تجربوها وتدعولي، وإذا ما كنتوا متابعيني لهلأ تابعوني. باي.